أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف ألف باء با تاء تا ساء سا جيم جيم عاء حا خاء خا دال دال ذال زال راء را زا زا سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طاء طا ظا ظا عين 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 غين غين فاء فا قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة همزة या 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 चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मज़ीद वीडियो आपको मिलती रहें।